انا حبيت يا جماعة الخير اقعد على البرندة. بقى هي طول السنة بيجي في مثلا يوم او يومين ثلاثة في بالسنة كلياتها فينا نقعد على البرندة ونضحك ونتسلى. بس الفكرة اللي أنا عندي ببيتي هذا اللي أنا عايش فيه هلا، صار لي عايش فيه سنتين يا جماعة الخير، إنه جيراني كلياتهم أريترية وآسيويين، وخليها لربكم يا جماعة الخير، وأفغان، ويعني ما شاء الله من كل البلاد عايشين عندي هون بالبيت، لأنه هون في مجمعات، إذا بتشوفوا هون مجمعات كبيرة، فكتير في عالم. حورجيكم إياها أكثر. هدول هي المجمعات، شايفين إخواتي هيك للأخير. طبعا انت اذا عايش باوروبا ما بنصحك تاخذ هيك من هدول البيوت ابدا ابدا، لانه بكون فيهم عالم كتير، في ناس كتير، بتتعب كتير. بس الفكرة وين يا جماعة الخير؟ كل ما بدي اجي اقعد هون مثلا على البرندة ويعني اخذ هوا، يعني روايح، كمية روايح الاكل لك ما بتعرف تميز انت طعمة الاكل شو هي او ريحتها شو هي، لو هو شو عم يطبخ يا جماعة الخير، من كتر البهارات اللي بيحطوها ومن كتر ما بياكلوا اي شيء يا جماعة الخير، عن جد يعني حرفيا اي شيء بياكلوا. يعني ما بعرف انا هلا هون ما فيك تجيب قطة عندهم يمكن بياكلوها، ما بعرف، اني ما بشوف قطاط بالشوارع ابدا، يعني شوفوا ما في قطاط بالشوارع ولا كلاب. يعني هلا هي مو رفق بالحيوان، لا لا بحس انا مو رفق بالحيوان، هن بيلقطون وبياكلوهم، ما بعرف شو القصة. يعني الريحة دبحتني دبحتني، ما عم نقدر نقعد، ما عم نقدر نفتح الشبابيك، يعني الشبابيك ما عم نقدر نفتحهم يا جماعة الخير. الريحة يعني دمار شامل. اكتبوا لي بالتعليقات في عندكم حدا هيك بهذا ال system قدام بيتكم؟ ما بعرف، اكيد يعني كلياتكم عايشين باوروبا عندكم هذا الوجع والتعب. يعني حاول انت لما بدك تيجي تستاجر بيت، لكن ان شاء الله يكون البيت اقل من اي بيت ب 200 300 دولار، لك لا تستاجره. خلص انت شوف جيرانك. انا عندي هون جيراني 1 2 3 4، هدول 4 بيوت اريتيريه ابدا. لك والفكرة كمان وين؟ انه انت بتقعد هون هلا اولادهم مو موجودين، والله لو كانوا موجودين كنت صورت لكم اياهم. دمار. اكتبوا لي بالتعليقات في عندكم حدا هيك انتو وصاير معكم هيك. المهم برجع للفكرة تبعي اللي انا لازم لكم اياها. اذا بتلاقي هيك جيرانك من هدول لا تستاجر البيت، لا تستاجر البيت، لا تستاجر، هروب هروب، اطلع من، لا هروب. وانا ان شاء الله البيت الجاي رح امشي على هذا الفكرة. اذا بلاقي هيك بجي قبل بالنهار او بعد بالنهار بدي اشوف الجيران اذا اريتريه او اسيويين، بدي شمع الخيط وامشي. لو ارخص.